Donc les mamans, soyez d'abord برك فهموا حاجة. Soyez برك هنايا au courant باللي الأصوات تاع اللي ينطقوهم الأطفال قلت يبداو دابور هادو في المقدمة لو ام لو بي لو بي لو ان هادو كامل ومن بعد قلنا لو تي لو دي لو اف لو فا سازا ومن بعد يبدا هادي الكا والكا والحا هادو كامل جايين لتحت. سي بور سا الدراري يتعطلوا باسكو ما يشوفوهمش كيما يقولوا حنا إلي دوفين كيلكو بار. داكور بيان سور الراء اوسي الراء لازم اللسان يكون فريمون ما كاش داك لو تري د لونغ لازم يكون يبوجي. En gros, هذا واش حبيت نفهمكم في الاول. وبيان سور il faut avoir beaucoup de souffle. les exercices تاع لي جو تاع اللسان هذو كامل لازم يكونوا موجودين. سي بور سا لونفون كي قبل ما يبدا يهضر مليح تلعب به مليح تعطي له كيما يقولوا كامل الالعاب اللي يقولوا ميم لا ماستيكاسيون شتي هذو كامل مهمين في صدق في النطق. داكور اكسلون فوالا اكسلون. ومن بعد موراها جوست دونك هذا لو شيما راهو في لا فيديو. هذا الشيما خرجناه من هاد لا فيديو. فوالا هنايا بلوس ديكسبليكاسيون حبيت نقول لي مامون انفيرسمون با سا دوموند موا صحكاي نمشي لهوا. هنا حبيت برك نفهمكم في هاد لا فيديو علمتكم 100% كيفاه يتنطق. داكور دونك جيسبر كو هادي سي هاد لا فيديو اسمها la meilleure méthode pour apprendre l'articulation. Que ça soit الكبير ولا الصغير. بلا هادي ما تقدرش فريمون تافونسي مع لونفون باسكو الطفل يبدا دابور يدير صوت واحد ومن بعد اثنين ومن بعد فهمتوني شغل كما يكونش الاصوات فريمون منطوقه بطريقه جيده ايتو. جو بونس با كو لونفون il peut faire كلمه شابه. Oui oui carrément carrément. Donc هنا tu as vraiment tout expliqué. J'ai tout expliqué ماذا بيا ولا غير انا نديرو فيها لو طون لا كاش ما نزيدو نلحقوا دي مامون. جو سي با اكرام سي ا توا دو فوار. Oui oui. Les choses techniques c'est pas mon truc. On est je sais pas 30 personnes هكذا. En fait je les gens qui ont voté ils étaient plus 350 350 mais قلت لي راح يلتحقوا بزاف لي فيديو كاين ما عندهمش لا كونيكسيون. كاين بزاف قال لي اللايف انا ما يساعدنيش باسكو ما يخرجليش مليح بالانترنت تاعي. سي تو افي دونك يورا ان ريبلاي. دونك هاد لا فيديو راح نحطها لكم في يوتيوب مور ما نكملوا. Non, je sais que il y a des gens qui pourront pas suivre. C'est logique, c'est normal. Voilà. شكرا لك. Attendez-moi s'il vous plaît. Non, je suis en train d'attendre justement. رانا حابين نكسبليكيو كيما نقولوا لي ديبو اي تو. Tu peux nous donner هاد لو جور دو كونساي تاع كيفاش يبداو اللونغاج. ها كيما الفا شتي واش راني نقول على الفا. ها علمي الطفل دابور يسوف سور اون بوجي اوف اوف ومن بعد يقول فا. بيان سور قلت لكم السنين الفا ماشين سي با لا بين. بروسيفو لي دون لي زونفون بروسيفو لي دون. تفيد بزاف لو سوفل. دونك ان بوتي كونساي لي مامون اللي ولادهم مازال ما بداوش يهضروا واش يبداو يخدموا؟ يخدموا قلنا لو سوفل يخدموا لي زيكزارسيس دو لونغ لا بوجي. انا دايرينها توجور في لي فيديو هذوك. دونك لا شين يوتيوب ماشي نقول لكم بازيو عليها باسكو فيها بوكو دو شوز اللي يعاونوكم بوكو دو شوز. كيما هاد لا فيديو فيها 25 دقيقه. دونك اوتون فو دير كل المعلومات اللي فيها راني مع الوا. شتو شتي الشوارب كيفاه لازم يكونوا. Il faut exagérer. L'enfant لازم يشوف هادو كامل. Vous imaginez une maman qui donne pas le temps à son enfant وما تهضرش هكا وما توريلوش comment il va deviner كيف يعرف. alors là واحد ما عندوش سمع يعني قوي عباكم لي جيست هما اللي يعاونوه لي بالشوفان يقدر يفهم. سي سوبر امبورطون. سي سوبر امبورطون. سوبر امبورطون تهضروا مع الطفل تاعكم. سوبر امبورطون. تفاعل ثاني يشوفوا اون كاو عند الطبيب اذا راهو يسمع مليح هذا الطفل اي تو. با وي فرانشمون فوالا. ريغاردي اون اي 40. نزيدو نستناو شويه. دوكا ساعه راني نهضر على 16. شتو اللسان كيف نخرج فيه ديجا كي يكون عنده الطفل لسانه هكذا والريوغ et tout il peut pas. donc un enfant li généralement
يعني تشوفيه باللي هاد الجهه مرخوفه ولا توجور تو لي في لا رومارك اغلق فمك بانس هكا شغل لي لاف علميلو توجور يواسي يا بوكو اوسي دي جون عندهم بروبليم اوسي هنا هذه ما تخدمش مليح نديروا شويه باغ نشربوا الماء نغرغروا نديروا لا كاغاريز ولا نقولوا ابلع تشوفا كيفاه خلي شويه وقت بعد ابلع نعلموا له كومون ديغلوتير ساتير سي دي فوايي سي تري امبورطون اوسي سي تري امبورطون tout ça c'est important tout ça c'est important واش راح نديرو في هاد لو لايف راح نديرو اللونغاج تاع دراري صغار كامل دونك نبداو بلي مو سامبل سي سا وي سي دي مو سامبل مع الاول حاجه باسكو حنا الدراري اللي حنا نخدموا معاهم دوك في الديبي نخدموا سورتو بون تكنيكمون بارلون نقولوا ديميتيزي معناتها ازاله الخرس واش معناتها الطفل مازال ما يعرفش يقول الكلام باش يقول لك كلمه ما يقولهالكش تمتم يفو يتعلم يقول الاصوات سي بور سا بديت لكم هذه باغ اكزومبل الطفل دي فوا يبدا يقول لك غير حرف صوت من الكلمه كيما نقولوا باغ اكزومبل قطه يقدر يقول لك قطه ولا كي تيميدمون سي بور سا انا نقول لهم لي مامون basez-vous d'abord sur هاد لي زيكزارسيس و لي بروميير مو هما جينيرالمون عند الاطفال سي لي زانيمو اصواتهم سي هذه اللي تاتيريهم حاب يقول لو بروي اوسي تاع باغ تاع لا فواتور تاع القطار تاع الموتو فوايي هما يبقاو اصوات اذا الطفل قلدهم لك سي بون راكي نحيتي له هذيك العقليه تاع ما نهدرش ومن بعد بالعقل تجبديه باسكو تقولي له اهدر جينيرالمون كي تقول لهم اهدر تم يتكمشوا ما اين نلعبوا اين نغنوا اين نديروا برك اصوات فوايي شغل ما تقولش راح نديروا اللونغاج جامي تقوليها لهم باسكو جينيرالمون يكرهوا لك دونك jouer avec eux هذا كامل لعب اين نلعبوا نديروا اصوات ونلعبوا سي تو داكور اللي راهو يعاود يسقسي ويقول لي اذا هاد لا فيديو elle sera enregistrée bien sûr ونحطها لكم في يوتيوب لو بلو فيت بوسيبل parce que la connexion je sais ماشي كاين ولادهم راقدين ثاني oui c'est normal non tout sera truqué y a pas de problème d'accord est-ce que تحبوا نبداو بلي ايماج ابوبري نعطيكم اون ايدي ديجا اللي يعطيهم لي زيدي على لي ايماج كيف جبتيهم ايتو نعاود راح يتسجل اللايف كامل ما يدومونديو لي سجلي لنا اللايف وي ما تخافوش راح يكون يا دي جون دومونداو من قبل على بالنا باللي نورمالمون اون ا ريسو بلوس دو قريب 400 بيرسون ils étaient intéressés je sais que هذوك من بعد يلتحقوا وي فوالا دونك هذا درنا عليه هوب دونك لي كارت اللي راح نوتيليزيو بديهم بلي زانيمو اكرام سي تو بلي بالحيوانات كان لي زونفون هكا نبدا لهم كيما في الكابين نبدا لهم هكذا بون قبل ما نبداو اللونغاج توجور واش نقول لهم لي زونفون لازم يكونوا بوجاو يكونوا ديبونساو يكونوا كيما يقولوا حنايا ماشي جو نسي با ان انفون مدوخ ولا ان انفون او موفاز هومور نو وجدي لونفون en jouant avec lui شويه الالعاب ما باش سواء الحركيه ولا تاع التركيز il faut d'abord jouer avec l'enfant باش كي يوصل لونغاج يكون فريمون واش نقولوا يكون سا يكون انتريسي داكور تري بيان باغ اكزومبل عندي طفل que ça soit عنده je ne sais pas moi à partir de 1 an بدايه c'est pas important hein l'essentiel là pour moi الا كان ما يعرفش يهضر واش تعطي له الصوت كي يشوف الكلب راح يقول لك هو سي بيان اذا دار لك هو تحوري له لا بارتي اللي راهي دير توجور دعمي الصوت دعميه بالجهه اللي راهي تواسي جيبي يد تاع لونفون تاعك وحطيها هنا باش يفهم باللي الصوت هي دابور هي سي دي فيبراسيون ماشي يا بوكو دونفون كي يبدا يهضر لك يتبع فيك يدير لك لو جيست نعيطوا لها لي ميميك يدير لك لو جيست وما يديرلكش الصوت لازم يفهم باللي كاين الصوت داكور دونك هو باش يفهم باللي كاين اهتزازات يخرجوا من هنا بون كي يكون شويه كبير ما نقعدوش فيه هاو بيان سور كي يقولوا شويه كبير عامين ما يقعدش مازال يقول لي غير هاو ولا بوبي علمينه اونكور يزيد يطلع كل ما الطفل يعطي لك كيما يقول لك يعطي لك شغل نتيجه زيد تدفعيه انه يطلع اكثر اليوم قال لك هاو غدوه قال بوبي
كنقول غدوه سي با لو جوست وي وي حاب يقول بعد فتره نعلم له يقول كلب جامي لونفون تطلبي منه يقول لك الكلمه على مره نو دو تو خلي لارتيكولاسيون تاعك ثقيله اكزاجيري معناتها دراماتيزي في لارتيكولاسيون واعطي وقت بين صوت وصوت كلب باش تعاوني الطفل انه ينغوجستريها مليح باسكو لونفون كي ينغوجستري لو ديفو تاع بوكو دونفون اللي عندهم بروبليم دو لونغاج وشنو هو انهم كي ينغوجستريو ما ينغوجستريوش 1 2 3 الاصوات يعني ما عندهمش وعي سمعي مليح وعي فونولوجي مليح داكور سي بور سا نقول لكم كلب وراكي تكزاجيري وي كلب فايي بور لي سور هذه يستعملوها اللي ما يسمعوش ماشي لغه الاشارات هذه لا ماشي لغه الاشارات وي هذه فقط لتدعيم الصوت بلو جيست داكور دونك كلب فايي تري بيان زيدي واحده اخرى اكرام دابور تبداي توجور كي يشوف الطفل قطه يبدا مياو يدير الصوت هربت لنا القطه مياو ديجا فيها الماء سي بيان نقول له مياو فايي ومن بعد كاين بزاف يبدا بيش ميم هذه فيها اوسي بلابيال Une question. Oui. Patrick, est-ce que les étapes يمشوا على les enfants épileptiques? bien sûr. راهي تقول لكم اللي ما يسمعوش مليح وسا مارش معاهم. وي دونك وي للتنطيق احنا نقولوا لو تيرم تكنيك يقولوا ازاله الخرس. واش معناتها تنطقي طفل داكور ديميتيزي لونفون سي كوم سا جو دونك قلنا مياو ليسونسيال حنا قلنا لازم يعاود موراك الصوت ما تخليش لونفون يدير لك غير لو جيست الميميك الايماءات نو دوموندي لوي جيبي توجور يدو عندك بلي كاين صوت كاين هوا يخرج الا يفهم بلي بالهوا اللي يخرج وهاد الاهتزازات هي اللي دير كما يقولوا الاصوات داكور معليش في الديبي الطفل يبدا يتعلم بالايماء صدير يفي جوست لو جيست مي فو افونسي فو با ليسي لونفون يقعد غير في هذاك لو ستاد توجور تو دوموند بلوس توجور ما تخليش لونفون هذاك واش يعطي لك خليه يافونسي معاك داكور اكسلون ومن بعد ما قلنالوش قطه وي بور لو بلو غران باش يقول قي خرج القاع فوايي توجور نقسم remarquez je vais exagérer بزاف على هذه قسمي الكلمه باسكو لو كان الطفل ما تقسميلوش وتكزاجيري ما يتعلمش يهدر منا وعطيلو توجور يمسك voyez toujours j'exagère. Oh, ça me rappelle le cabinet. Voilà. On bat les enfants généralement qui ne sont pas intéressés, ils donnent des fois des trucs. علاش ندير لو جيست باسكو لونفون لا ما يقدرش يدير معايا لو جيست بفمو يديرو بيديه باسكو تو سامبلومون لي زانفون كاين ما يحبوش دونك كيف تجلبيه ليك ديري دي جيست اوسي ديري دي جيست كيما القطاس يلقاي له ان جيست هكذا حوت لقاي له ان جيست القنينه ديري هكا لقاي توجور انت علاه دفعيه باش يقلدك باسكو هنا راكي ديري التفاعل الاول بور لي زوتيست سا ريوسي تري بيان بور لي زوتيست سا ريوسي تري بيان داكور اكسلون بون ما نقولوش نطائر وي تيو زاوش فايي قسمت توجور فوالا نزيدو قال لك سون انفون اكرم راهو يدير معاك جينيال داكور ديجا قنينه اون في لي دو يديرو خايم يحكوما بالميكرو d'abord on s'assure que l'enfant il nous suit donc toujours faire des grimaces faire des باش l'enfant يتاتيرا منك باسكو يكره لك انا نقول لك لا كنتي شاطره 5 مينوت يهرب لك على قولي لي حنا لي زوطوفونس كيفاه نديرو اون نو زاستوس وبعد كل وحده واش طارتها بيان سور
ça donne. Vous voyez ce que je fais? تاني تعجبني كي ديري دون. j'appuie باش نفهموا بلي كاين كيما يقولوا ضغط، كاين ضغط. بيان سور هنا كي يكون طفل شي كبير تفهميه بلي هادو حيوانات اليفه، حيوانات متوحشه، يعيشوا في الغابه ما يعيشوش مع الانسان. هنا tu augmentes قدرات تاع لونفون. حاب يقول tu peux بهادي تزيدي توسعي المعلومات تاع لونفون. داكور تري بيان. كيما حاول ندير لو جيست تاع هادي دابور. ما d'accord. وديروا le geste toujours accompagné de gestes, accompagné مع les mains on بعد le point d'articulation. حاب يقول وين راهي تنطق. d'accord. excellent. Tcha. Voyez, j'articule avec force. C'est comme ça déjà. Ou bien sûr ما قبل نديروا كيكونوا صغار. كيكونوا صغار. أنا l'essentiel d'attirer l'enfant. أنا نقول لكم l'essentiel j'attire l'enfant. Mouh, les enfants les donnent معايا. On commence toujours comme ça. C'est très facile. Après on colombe pa ka ra. Et je répète ba ka ra. Et les vibrations, j'exagère. را وماشي يقول لك الرا كيما انتيا ولكن يفهم باللي لساني جو جو بوكو على لونغ ابري نوري لهم باللي لسان راهو يبوجي. داكور. excellent. با با با. داكور سي كومبري. دا ونفهمهم من بعد باللي هذا باندا اللي شويه كبر كيعود يعرف يهضروا يعيش. tu peux donner beaucoup d'informations après. c'est comme ça que l'enfant il évolue. mon préféré. toujours اللسان كل ما نجيب لو شوفال نوريهم باللي يا لو ترو دو شوفال هذا يقوي اللسان ومليح هذا الاكزرسيس. ونقولوا عود ولا حصان على حسب كل واحد واش يحب. يا با بروبليم. Alors, zir. Il est un peu difficile, fait beaucoup de sang, mais à l'aqal نستغلوا les sons اللي يقدر l'enfant يوصيهم. وكاين les enfants يديروا الريتم. جا ماركي تستعمليه بزاف للخا هو والخبز. وي معليش كيتبع لك لو ريتم لونفون يدير معليش مليح. واش تلقاي عند لونفون انكوراج لو. سي كوم سا كيما يقول لي فا بروند كونفيونس ويكمل معاك. داكور. ما تقولوش ماشي هكذا ولا نو. كي تعاودي ولا توري له عبايب واش يعطي لك ومن بعد بالعقل يزيد يطلع معاك. ما تقعديش برك ستاغني. انكوراجي لي مامون. Oh. Ça, on a terminé à peu près. Là, c'est des idées. Vous avez beaucoup d'animaux encore, hein, qui m'a mazama, par exemple, qui m'a le serpent, le skyne, yani. أنا في هاد. On a donné des exemples. بديت نخدمها 10 heures حتى 3 هادو كاع خدمتهم أنا دونك ما كانش عندي وقت بزاف. باسكو لي فوتو كلش الماتيريال في الكابيني. واي نبداو دوكا نديرو فروي ليغوم ولا نديرو لي زاكسيون. fruits et légumes نعطوهم une idée تانيت. أنا ما نقولش برتقالة. نا سي le même principe. برك لي فوتو يتبدلوا. داكور. قالت لك أما عمر هادو. توجور أنا نهضروا من أنو للفوق. داكور. إزالة الخرس. بيان سور اللي ما يهضروش كاين 2 ما يهضروش. أنا علاش قلت أنو ميم ان اونفون نورمال هكذا بداي معاه هكذا باش يبدا عباكم باش يبدا ينغوجيستري وينتبه. باسكو تو سامبلومون ما تسنيش حتى لونفون زعما ما هضرش باش تبداي. نو تو ستيمول التنبيه. دونك معليش لونفون جينيرالمون il accepte tout ça. il accepte. il faut برك علميهم له. الطفل اللي ما عندوش لونغاج يبدا بهادو. يبداو بهادو. يبدا مع الاول يقول الصوت الاول ومن بعد الثاني ومن بعد يقول مي توجور شوازير اوسي دي حاجات اللي تلقيها في اليوميات تاعك. بيان سور.
دونك تشينا درناها مش اوكي مش شويه معليش انا نقولهم ما نقولش فرا نقول فخاز ولكن يبقى انه انا نقول لكم اوسي نبهكم تنبيه هذا تهضروا بلغه واحده ما تخلطوش لغه واحده دبروا في الدرجه على حسب واش تقولوا بلوس كل واحد يخير اللغه تاع لونتوراج تاعو وين راهو جو سي با جي دي جون كي سون à l'étranger automatiquement ils vont opter à un moment donné الا كان طفل ثقيل 2 ans مازال فريمون ما تكلمش شدلك نو سافا باش يسمعوني خير ils sont obligés بعد يلقلوا لونفون يتكلم باسكو خارج برا راهو رايح يروح لا ماتيرنال دونك ils sont obligés d'introduire la langue تاع لا كريش وتاع يعني لونتوراج اكستيريور دونك هنايا شويه الى لونفون شتو عامين ومازال ما تمكنش فريمون في اللغه الام ووصلتوا انه لازم يتانتيغرا في اسمه يفو با لو ليسي تاني اوت بلا اللغه اللي راح يتواصل بها برا العائله هكا باش يتانتيغرا في المجتمع الي عينا بام وكي راح يدير لكم هكا معناتها فريمون ديروا هكا لفوتر انفون وي سي كوم سا كي ينطق لازم يشوف ويحس عي وخليه يشدك عي avec les vibrations de لازم يسمعهم تعاود دير له يدو سي امبورطون ماشي معناتها ما يسمعش لازم يحس لازم يدوفين شوفوا كاين دي زونفون خلاص تعلموا هكذا يعني سي كوم سا عادي Il y a des enfants, ils ont besoin d'un coup de main. Il y a des enfants qui ont besoin d'un coup de main. هنا لازم يمس لازم كما يقولوا نحسوا بالصوت وهذه سا ريوسي بروتار دو لونغاج بلوتيست بكل شيء سي براتيكمون لا ميم شوز جوست يفو افوار الا كان عندك برك ان اونفون عنده يبوجي وما يحبش ياخذ لك الراي هنا ما تقدريش تشدي بزاف معاه هنا شويه خدمي لو كومبورتمون سيتادير عندي دي فيديو بور سا سيتادير لونفون هذا كوني ستريكت معاه ولفي له ديك الحاجه تندار سينو إلي بوني سيتادير لونفون تاعك الا اقتنيت شويه ياخذ لك الراي ماشي ان اونفون غير يبوجي غير يعمل وانت تجي تقول له قول عنبيتو الا غالا تتايور وي يعني كيسيون وحده قالت لك انا ولادي نهضر معاهم بالكابيل ابري اون فرونسي صافي غيان انا قلت لك تو شوازي لا لونغ تاعك دابا صحيح تيتيليزي لي دو على حسب شحال في عمرهم على حسب لي كاباسيتي دو لونفون باسكو شوفي النظريات اختلفت بزاف انا بين ما كنت étudiante صافي 20 d'années ودوكا je lis beaucoup d'avis mais dites-vous que كاين اصحاب نظريه انه يقول لك on peut faire زعما كل شغل بطريقه متوازيه دو كود ما انا je suis pas très ça n'engage que moi je sais que il faut un code on va un deuxième code c'est-à-dire تعطي دو كود يفهمهم بصح واش راح ينتج d'abord ينتج un code bleu premier code يدير deuxième code c'est mieux d'accord excellent voilà نبدل oui كيف ananas donc les fruits c'est comme ça ok ah tu as banana هادو هما لي فوتو اللي نكونسي لي مامون يكونوا عندهم دونك سي كوم سا لو كومونسمون يبدا الزروديه توجور الخضره الفواكه لي زانيمو هادو نبداو بهم ومن بعد نديرو تاني الادوات المنزليه المغرف الكاس طبسي الكرسي الطابله الحوايج وسي ما نساوش العين النيف الفم هادو كامل يفو كوتيديانمون هاد لي يعني نهضر على الدراري اللي عندهم ضعف في التواصل ضعف في اللغه بلوس يعني ضعف في اللغه ما كانش فريمون انتاج وي وحده قالت لك دونك شاك سيلاب شاك حرف نديرو مع السيلاب ونطولوها وي اكيد فهمتي البرانسيب تري بيان يفو اكزاجيري باش تعطي لونفون دابور يشوف يدوفين ويونغيستري بطريقه اكزاكت باسكو انتي على بالك باللي الصوت هذا باغ اكزومبل كنقول با انتي تقولي با
ليس بصوت واحد، هو متكون من صوتين كنديروا له التحليل تاعو. حاب يقول ان ب اللي هو ب خام، صوت خام، ومن بعد تجي لا فويال ا با. دونك كاين ب لو بروميير جيست، اي دوزيام جيست هو ا. دونك كاينه ب وكاينه ا، كيما زيدي سا كاين س، ومن بعد كاين نلصقوهم يقولوا سا. على بالكم عند اون بيرسون، ما نقولوش ان انفون باسكو ميم يا دي جون كيبداو تاني تجيهم لا يديروا افي سي اوسي بور او سي با ايفيدون. حاب يقدر يقول لك ما يقولكش سا، ما يقولكش سو، ما يقول لك سي، فهمتيني؟ سي بور سا جانسيست سور لو سون. شغل با باش يفهم باللي كاين دابور ان سون وقدامو ان اوتر. فويي et l'enregistrer. Oui, oui. Je redis, bien sûr, 18 mois ou l'aqal, معليش رانا في لي باز. دونك ميم وليدك وكان راهو كبير وماوش يهدر ولا ماوش ينطقهم مليح وسي نبداو منا. هذا سي الديبي تاع الديبي. اللي عندها طفل ومازال ما بداش يهدر تحكموا وديروا هاد لي زيكزارسيس. C'est comme ça, oui, c'est comme ça. Voilà, voilà. Après avoir fait les exercices de souffle, les exercices اللي انا نضلوا نقولوا عليهم في les vidéos تاعنا. Excellent. Hop. توماتيش. وانا جينيرالمون تاني les enfants نقسم لهم تو. Voilà. ماتيش. Vous voyez, on fait 3 points. تو ma tiche. 3 points. To ma tiche. Alors l'enfant يقدر يقول لك تا تيش لا جماعه بصح كي تنظميها له بهذه تو ما تيش واش يفهم باللي ما تنقاش هكا على مره برك تونغيسترا en 3 points وتتعاود en 3 points. D'accord? Excellent. وحده قالت لك وليدي في عمره عامين راهو يهدر كمان كلمات، واش ندير له؟ شوفي بهذا الاكزرسيس تعلم له، احنا نعيطوا له الوعي الفونولوجي. حاب يقول تعلم له يونغيستري مليح، يسمع مليح لو سون مقسم ويدخلو. معليش يعرفوا، ولكن نعلم له كيفاه يركز ويسمع لو سون ويعاودو بطريقه صحيحه. طريقه صحيحه معناتها منطوقه مليح ومسجله مليح ومعاوده مليح. باسكو بوكو دونفون يتعلموا دي فوا يهضروا يكونوا تقالوا بعد يهضروا وحدهم، بعد تبداي تلقاي اضطرابات في النطق يعوج لك الكلمات باسكو يتعلم وحده، باسكو ما علمناش لي باز كيفاه يسجل. شغل تعلم هكذا برك ولكن ما عطينالوش لا ميور ميثود كيفاه من بعد تسمع اي كلمه تعاود تقولها بطريقه منظمه. هنا راكي تعلمي له الا يعرف ينطقها، راكي تعلمي له كيفاه ينظم السمع تاعو. سي فولي انا جبت كلمه جديده اليوم، كيفاه ينظم السمع تاعو. باوي يعني là c'est l'éducation c'est sonore, c'est-à-dire تعودي الاذن كيفاه تنظم الادراك السمعي. Elle me corrige, elle m'a dit 2 ans et demi. معليش mais le principe c'est la même chose. شوفي هذا ماهوش دواء، سيروا عطيه تحسب انو ماشي 2 ans. Voilà. Le but الهدف في هذه الحكايه انك اذا ما يعرفش يهضر راح توصلي انه ينطق لك اموا صوت من هذه الكلمه. اذا كان يعرف شويه ينطق 2 ولا 3 خير من 1. اذا كان ينطقهم وما ينطقهمش مسقمين راكي علمتيه كيفاه ينطقهم مسقمين. اذا كان ينطقهم راكي تعلمي له كيفاه يارتيكولي ويسمع وينظم. دونك في كل الحالات يعني كاين هدف من وراء هذا. Excellent. On va passer, bon, tout faire la même chose. On passe aux actions. Oui, alors, les actions, وشنو هما les actions؟ هي الحركة، هي الأفعال. هنا راح ما تقدريش ديري الأفعال ان انفون اللي ابل مازال ما يعرفش يهضر. لازم الانفون هذا يكون شوية كيما يقول لك خرج شوية أصوات. حاب يقول يكومبين au moins des petits mots comme ça باش يقدر يدير لك الحركات. بيبي هذه سي بلوتو با حركه سي امو. انا قلت بيبي راقد بيبي ناض. داكور اوكي جي كومبري باردون. بيبي راقد، بيبي صغير. Tu peux utiliser plein de choses. بيبي صغير
d'accord باش يفهم aussi كاين صغير كاين كبير. Il y a des questions إكرام. L'épilepsie, oui, bien sûr. Comme le spectre autistique. نفتح لكم قوسين. L'épilepsie علاش يتعطل في الهضره؟ باسكو تو سامبلومون قلنا حنا ليبيليبتيك جينيرالمون هي عنده اون ديشارج تاع لو سيرفو تاعو الي ان بو بيرتوربي، دونك الاستقبال والتركيز تاعو ماهوش عادي. وكي يشربوا encore plus يعني الدواء تاعهم يتقل باسكو ils sont obligés sinon ils vont faire ils vont faire leur crise et ما يخليش الدماغ يخدم بطريقه عاديه. اذا donc c'est pour ça يتقالوا، c'est pour ça ils ont besoin d'aide. donc un épileptique ماحش يفرق من ان باسكو انا مانيش نداوي في الابيليبسي، يعني نداوي في اعراض الابيليبسي اللي هي التاخر اللغوي، التاخر الحسي الحركي، اضطراب التركيز. دونك ما عندك حاجه كيما لو سبيكتر اوتيستيك. واش رانا نداوو في لي سيمبتوم تاع اللي هي تاخر لغوي، ضعف تاع التركيز تاعو. دونك سي فولي نفس الاعراض، نفس الاشياء اللي رانا نخدموها، نقوي التفاعل. Très bien. Life oui يتسجل bien sûr. خافوي. وي راه دونك طفلة هنا شوفي اللونغاج حيولي بلو ديفيسيل. لا تقرا بون نقدروا لما يعرفوا الطفل يعني مازالوا غير في لافراز مو، حاب يقول غير في لو مو تقولي تقرا، ما تخليش يقول لك كتاب. الا يعرف يقول كتاب سي بون اون افونس، رغم عليه يقول لك تقرا. الا كان يقول لك تقرا تدخلي اونكور بير. طفله تقرا كتاب. دونك سا ديبو لونفون. الا طفل يعرف يقول لك كتاب نرغم عليه يقول لي تقرا باش ندخل لي الفعل. الا يعرف يقول تقرا نرغم عليه يبدا يدير لي اون فراز كما يقولوا مركبه. طفله تقرا كتاب. دونك نعاود لي ما فهمونيش. اذا كان الطفل مازال عنده غير لا فراز مو، حاب يقول غير ان سول مو، راح يقول لك سوا كتاب سوا طفله سوا تقرا. دونك انت ترغمي عليه شنو؟ ترغمي عليه يزيد يركب لك ان تروك سوا تقرا، داكور سي لو لاكسيون يعني. ومن بعد تقولي اذا كان بلوس يعني طفله تقرا. إلا قدر يكمل كتاب سي بيان. ومن بعد طفلة تقرا كتاب، تقرا قصة. ومن بعد إلا كان لونفون شوية شاطر أنا قصة تقرا دخلي سؤال جواب جعدي كيما يقولوا جعدي أونكور. تقدري من صورة كيما هذه تخرجي با مال دو شوز، با مال دو. وراهي فرحانة وراهي شادة الكتاب بيديها، هي لابسة ربة حمراء شعرها أصفر، كتاب أخضر. يفو كما يقولوا حنايا القاي ماده تكلمي بها. اكسلون سوبر. الي عائله بابا ماما. بون طفله ولا طفل سا ديبون داكور. ولا كان عندكم بلوس زيدوا رسموا لهم بلوس. سي امبورطون يديروا هاد لو جور دو فوتو. وي سي تري سوبر امبورطون. وي طفل يضحك. طفل زعفان. علاش نديرو لي كونترير؟ الطفل كي يكمل لي مو ويدير لي زاكسيون على لاج دو 4 يليق يعرف لي كونترير. دونك يضحك، زعفان، طويل، قصير، كبير، صغير. لازم جديد، قديم، مسخ، انقي. لي كونترير سا اونريشي الاطراء اللغوي. باسكو انت كي تعلمي ديري في بالك انت عباك شوفي توجو قارني روحك انه راكي تعلمي لغه اجنبيه. كي تعلمي لغه اجنبيه ما تعلميش لي كونترير، يبداو يعلموا لك لي كولور لي فورم لي مو دو كوتيديان. شوفي يبداو ليفت رايت. فوالا شوفي لونفون يتعلم اللغه كيما انت راح تتعلمي لغه اجنبيه. سي لا ميم شوز. وي سي لا ميم شوز. شفاي سيرا كي بديتي تعلميها لي كونترير شحال لونغاج طلع. وي نشفى كي اليوم بالطويل والقصير. هذيك سكنت لها كما قلت في راسها فرانشمون واو. هنا تبدا يقولنا مع الاول طفل قاعد. ومن بعد كي تشوفيه قادر على الكلمه هذه طفل قاعد نزيدو. الا كان عنده بلوس كو سا
طفل قاعد فوق الكرسي. imagine فوق كرسي. توجور tu ajoutes. حاب نقول هاد لا فوتو تقدري تخدمي بها الطفل اللي عنده كلمه برك واحده ومن بعد faire l'action ومن بعد faire الجمله et tu peux faire même بها وصف يعني تاع بجمل عديده. حاب يقول طفل قاعد فوق الكرسي ويفكر. مثلا طفل قاعد فوق الكرسي وشايد ستيلو ولا قلم ساعة عنده يعني dans le sens à chaque fois tu ajoutes encore plus. ولكن في الديبو تبداي بالفعل ومن بعد كملي يا دي كيستيون إكرام. Bien sûr je vais enregistrer. وليدي قال لي وين راهم رجليه راهو يبالانسي بيهم او يحرك فيهم. شكون هذا وليدك؟ عنده يبان طفل زعفان. الوغ كي درنا يضحك نديرو مرة هذيك زعفان. فوالا اكسلون. دي فوا عندي دي زونفون كي يكون عندهم شويه ان لونغاج ولا زعفان ولا شاو يبكي. سي بيان ديسيي كيما نقولوا حنا دو بابوتي شويه مع لي زونفون اللي يكون عندهم شويه قدره. اللي ما عندهمش لا حاب يقول لي فوق 3 ans ايتو طفل يلعب فريمون جانسيست لي مامون ديروا هكا ماشي معدتك كي يخلص اللايف تروحوا ديروا لولادكم الطفل يلعب. يعني يقول لك الطفل يلعب نو اي يفو هكذا بالعقل وي. هنا كاين اطفال ولا دراري واش راهم يديروا؟ عم يلعبوا ومن بعد بيان سور بالعقل مع بعضاهم. من بعد نقدروا كيما يقولوا نوصفوا الحاله تاع الاطفال. سكو جيم بيان في لي كارت سي تعلمي فريمون لونفون زعما بليو يلعب مع هادوم يلعبوا مع صحابهم وانت يا فوالا دوكو ولا يقرا دوكو هو ثاني لازم يقرا يكتب. وي هادو كامل سي دي سيتوياسيون تخلي الطفل هو ثاني يحب وي دونك الطفل يقرا شاد ستيلو هكا عنده ورقه. طفل يجري tu fais le geste toujours بالعقل ماشي طفل يجري ماشي هكذا. اوكي اكسلون. الطفل في الحديقه. انا بون شويه ما قلت لكم الفصحى ما نخدمهاش بزاف. انا كتبتهم ما عرفتش اذا نخلي مكتوب ولا ماشي معليش نقولوا بعضهم الطفل راهو في الجنان راهو في الجنينه. كل وحده تشوف واش وليدها يتقبل. داكور. Ça me rappelle une fois je sais pas شكون قالت لي une orthophoniste قالت لك قالت للطفل الزروديه من بعد اخرى قالت لها لا انا نقول له كاغوت enfin واحد الحكايه. ايكوتي انا هادو شوفوا في لي موز ماشي مشكل كي تكون اللغه اللي نلقاو فيها مشكل باسكو من بعد تبقى سي دي فاريونت تبقاو اختلافات مش مشكله ما نديروش عليهم اكزاكتومون. بيبي عند ماماه. طياره طفل دخل طياره. وهي قبل قلنا فوق كرسي داخل لورينتاسيون سباسيال. طفل في البيت تاعو بعد تقدري تقولي الطفل راهو يقرا راهو قاعد. vous pouvez dire plein de choses. طفلة مع باباها دي سيتواسيون. طفلة ولا أطفال في الكوزينة يطيبوا plein de choses يرسم. بنوري لهم لي زيماج ابوبري لي زاكسيون. هادو هما لي زاكسيون. هنا اكرام دخلتي لي فلوريونتاسيون سباسيال. حاب يقول توجه المكاني. حبيت ندير شويه من كل فوق امام قدام تحت. فهمتوني؟ هادو كامل يليق الطفل مر 3 سنوات 4 سنوات يبدا يتعلمهم. هنا قلنا التوجه المكاني. دوك ندير لكم التوجه الزمني. المكاني واش معناتها؟ معناتها يعرف
دقيقه اكرام، هذه هي تاع الزماني دقيقه. اوكي. هادوك قدام فوق داخل تحت هادوك لازم الطفل يتعلمهم. هنا كيقولوا الطفل راهو راقد. بون نتوما تقولوا رانا نقولوا برك الكلمه راقد. راقد راهو الليل. واش بديتي تدخلي هنا؟ بديتي تدخلي الزمان. من الطفل يبدا يتعلم واش معناتها الليل، واش معناتها النهار، دونك واش معناتها الدك، واش معناتها غدوه، هذا هو التوجه الزمني اللي لونفون يليق له ابارتيغ دو 4 ans 5 ans يليق يكون عنده. هذا هو. والطفل كيف يعرفوا دي زيماج باغي. في الليل نرقدوا، في الصباح نروحوا للمسيد. سي كوم سا كو لي زونفون كومبرين. ماشي اي يروحوا ارقدوا برك ولا نو. سي دي زيماج اللي يعلموا لونفون نون بلو يهدر لاكسيون تاع يدير دودو يرقد، ولكن راهو الليل هنا إلي أورينتي، راهو موجه في الزمان، ماشي الوقت هكذاك برك، لا، وقت الحليب، وقت الماكله، وقت الرقاد، وقت المنوال. هادو دي فوا نقارنوهم بديزاكسيون باش نوجهوا الطفل باش يفهم بلي كل حركه عندها وقت معين، اذا الوقت عنده اهميه. اكسلون. ولينا من الاول. دوكا وين نروحوا لي سيكونس واش معناتها؟ هنا لونفون راهو كبر كوميم من 4 ans للفوق. لي سيكونس معناتها اون سيري ديماج، معناتها سلسله من لي زيماج. نبدا. هذا سي فريمون حنا استفناهم، درنا 1 2 3 4 5 اي تو. هذه في الحاله العاديه، بصح كي الطفل يبدا يكبر 5 ans tu lui demandes هو يسقمهم. حاب يقول وراهي اللقطه الاولى وراهي الثانيه، هنا راكي تنظمي له، راكي تشوتاسو بلي عنده توجه زمني، عنده تسلسل منطقي. حاب يقول يعرف لي زاكسيون ماشي مخلطين. سي تري امبورطون. راكي تخدمي اللغه، ما تنخدمش غير كوم ان بيروكي، تستخدم ثاني بهاد كيما يقولوا بهاد الطريقه. كيما هنا باغ اكزومبل طفله راهي في البوس ولا راح باش تروح للمسيد، ولا راهي في الطوموبيل راهي رايحه للمسيد. هادو فريمون دي زيلوستراسيون تاع ان بروجي كون بريبار. مي بون جو سي دي هيا نخدموا لهم اليوم. اي في المسيد، اي قاعده هكذا عندها كتاب، وريهم راهي تقرا ومن بعداتك كملت القرايه. عاودت ولات للدار. كي نكملوا المسيد نولوا للدار. ومن بعداتك شوفي الجمله كيف راهي، مور ما كملت القرايه جات للدار، ومن بعد راحت للكوزينه باش تاكل. هي جيعانه. كملت الماكله راحت تلعب. ومن بعد شتي تسلسل، راحت لبيتها كانت ترسم ولا تراجع دروسها. تسلسل منطقي وزماني، سي سا. ومن بعد دوشت وراحت في الليل ترقد وحدها ماشي مع ماليها. فوايي هادو هما لي سيكونس. شنو تاع الصور هذه المتسلسله. تعلم الطفل دابور يدير جمل ويلصقهم، ادوات الربط. تعلموا منطقيا، يعبر بمنطق ماشي عشوائيا. ما بيش انا ناكل نرقد ناكل، يعني يقول دي فراز هكذا. نو، كل وحده عندها تسلسل منطقي وتسلسل زماني، يعني في الزمن. كل زمن عنده اون اكسيون، عنده حركه معينه. وهذه كامل باش يقولوا يدير ان لونغاج، باسكو لو لونغاج سي با ريبيتي، سي اوسي لو كونستروير، يبنيه بطريقه منطقيه، بطريقه يعني هذه يتعلمها لونفون او فور ا ميزور. بصح توجور لي زيماج والتسلسل هادو يجوا من 4 ans الفوق. هاد الساعه ينطق
ومن بعد نكملوا لو لونغاج. سي بور سا نقولوا للناس ماشي كي ينطق معناتها خلاص، نو، لو لونغاج ماهوش غير ينطق برك ويعاود. لو لونغاج من بعد يعرف كيفاه يستف لي زاكسيون، يعرف كيفاه يقولهم، يعرف كيفاه يصرفهم، يعرف وقتاش يستعمل مع باش انا ادوات الربط، وقتاش يستعمل الاستفهام، وقتاش يستعمل الخيال، وقتاش يعطي الزمن لاكسيون معينه. تو سا سي سا لو لونغاج. حبيت برك نعاود نفكركم باللي كاين دو فيديو يقدروا يفيدكم بزاف، اللي هي la meilleure méthode pour apprendre l'articulation. La deuxième, exercice d'orthophonie pour stimuler la prononciation chez l'enfant. من الفوق. هذه non انا نقرا هذه problème d'attachement concernant parents bilingues. Oui, comme par hasard. Ah bah voilà.